كنا سايقين ما بينا ما علينا في هاد بلادات الكفرة بالله. شوية كنلقى الناس غاده بطوموبيلات قدامي، شي كيطلع فوق التروطوار، شي كيمشي من هي، شي كيجري، شي تالفين. علاش؟ كندور كنلقى سيارة الاسعاف، l'ambulance. الخوت، منظر تقشعر له الابدان. الناس اللي زربان، اللي غادي للخدمه، اللي كيوصلوا لهاد المدرسه، مع ذلك شافوا l'ambulance شي طلع فوق التروطوار كما قلت لكم، شي دار n'importe quoi غير باش يخوي الطريق. كفارة بالله، ما عرفتش اش ضرني في خاطري، surtout مع هادشي اللي كنسمعو واقع فاس واسفي. بلادنا زوينة، ولكن ملي كتشوف هادشي حنا مسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم لا تستبدلنا يا رب، اللهم لا تستبدلنا. الناس يقدروا الروح، كيقدروا الإنسان مهما كانت مشاغلهم، كيخليو الطريق حيت عارفين أن يمكن دقيقة يمكن ثانية تنقذ روح، وحنا كنهتموا بأشياء تافهة والبشر عندنا هو الآخر. لا حول ولا قوة إلا بالله.